مع كل شي صار ما قدرت أعمل شي. بعمري كله ما حسيت حالي بهالضعف يا بوجي. أبي معه حق، لازم نعرف قديش المصاري مهمة بحياتنا كلنا. لو أنا ما وقعت على هداك الوصل ما كنتوا أنتوا رح تعيشوا وتتحملوا هالمعاناة. أنت وقعت على الوصل كرمالي، لهيك أنا كمان أعتبر مسؤولة عن هذا الغلط. بس إذا منضل مع بعض فينا نصلح كل شيء. كتير غريب، بس كلماتك بتعطيني الأمل لضل عايش. بوجا، بلكي نحن ما قدرنا نصحح كل الأمور، يعني ليش ما رح نقدر؟ كلياتنا بنعرف إنه اللي بيزرع خير رح يحصده بالآخر. أنت مستحيل تحصد شوك، أنا متأكدة من هالشي. يعني ما رح أقدر نام مرتاح هون؟ هالشي كتير مزعج. ايه بسيطة، يلا رجعنا. كيف بدي نام بهي الضجة يا سوبريا؟ بسيطة.